إن كانت ضدي وأنت ضدي فإني أعشق التحدي. أنا يا سيدي لست مبدعة بفن الغرور والكبرياء، لأني إنسان من طين وماء ومصيري الفناء، ولكن احذر أن تنظر لنظرة الكبرياء، لأنك حتما ستجد غروري وصل لحد السماء، وأبقى أنا بلا أشباه نادرة ويستحيل تكراري. أنا من غيري ولكني أملك إرادة قوية تجعلني أرفض مقارنة نفسي بأحد. احذر أن تسلم لغيرك زمانك فيصبح منك كل من خلفك أمامك، فالحقير لا يكفيه دمارك بل يبني نفسه من حطامك. ما في ثقة بين الناس أبدا. ما في صداقة. في صداقة. الصديق المزيف كالظل يكون معي عندما أكون في الشمس ويهجرني عندما أكون في الظلام. سأبقى أنا وسيبقى رأسي عاليا في السماء، ليس تكبرا ولا استعلاء، وأنا نظيفة في النفس وكبرياء. اصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل من نفسها إن لم تجد ما تأكله. من لا يراني نورا في عينيه لا أراه ترابا تحت قدمه. كل ما شئت في مسبة عرضي، فالسكوت عن اللئيم جواب. لست عديمة الجواب ولكن الأسد لا يرد على الكلاب. أكثر الناس انتقادا